السلام عليكم. أتمنى تكونوا بخير وأهلا بيكم في حلقة جديدة في البودكاست. النهاردة هنتكلم عن الإحباط اللي بيحصل لما بنيجي نتعلم لغة جديدة. بس قبل ما أبدأ أنا حابب أفكركم إنه في سبتايتلز للفيديو بالعربي والإنجليزي والفرنساوي. وبرضو لو حابب تذاكر الفيديو ده كدرس على الموقع بتاعنا، في لينك موجود في الوصف بتاع الفيديو. يلا بينا نبدأ. ايه هي اسباب الاحباط لما بنيجي نتعلم لغة جديدة؟ في وجهة نظري في سببين مهمين جدا للإحباط. أول سبب هو التوقعات العالية. يعني في ناس كتير بتفتكر إنهم لما هيبدأوا يتعلموا لغة جديدة هيقدروا يوصلوا لمستوى عالي بسرعة. يعني مثلا في 3 شهور أو 6 شهور أو حاجة زي كده هيقدروا إنهم يتكلموا اللغة إلى حد ما كويس. ده مش حقيقي. وللأسف في ناس كتير على الإنترنت وفي ناس كتير بيكونوا يعني عشان يبيعوا المنتجات بتاعتهم بيقولوا كده، بيقولوا إن تقدر تيجي تتعلم اللغة معانا وهتقدر تتكلم اللغة في 3 شهور أو 4 شهور أو 5 شهور. طبعا ده في وجهة نظري صعب جدا أو مستحيل. فده السبب الأول للإحباط، هو التوقعات العالية. السبب الثاني هو إنه بعض الناس بتفتكر إنه النتائج بتكون سريعة في تعلم اللغة. يعني مثلا هنا في المنحنى ده الناس بتفتكر انه هنا التقدم وهنا الوقت والمجهود. فالناس بتفتكر انه المنحنى بيكون بالشكل ده. يعني انه مثلا انا هذاكر كتير الاسبوع ده، في نهاية الاسبوع مستواي هيكون احسن، او ان انا هذاكر كتير جدا لمدة شهر، في اخر الشهر مستواي هيكون احسن. للأسف ده مش حقيقي. المنحنى الحقيقي هو ده، يعني هنا التقدم، هنا الوقت والمجهود. فدايما بيحصل هنا نتائج وبعدين بيحصل اسمه بالانجليزي البلاتو. يمكن في العربي يعني مفيش مصطلح معين يعني مكافئ ليه، بس هنا بيحصل البلاتو او فترة مستواك بيكون ثابت فيها، وبعدين بيبدأ مستواك يعلى بشكل سريع، وبعدين تاني بيحصل بلاتو، وهكذا. طب ليه ده بيحصل؟ في ناس بتقول انه بسبب انه الخلايا بتاعة المخ بيحتاج وقت عشان يربط المعلومات ببعض. فعشان كده بيكون في فترة المستوى بيكون ثابت فيها. وعلى فكرة الفترة دي دايما بيحصل فيها إحباط. ودي المشكلة، انه دايما لما الناس بتلاقي انه انا مثلا بذاكر اللغة كتير جدا ومستواي ثابت، فبيجيلي إحباط وبتضايق وبكون عايز أوقف تعلم اللغة. لكن الحقيقة لو الشخص هيكمل ومش هيوقف تعلم اللغة هيلاقي نتائج كويسة جدا بعد فترة، ممكن تكون بعد فترة قصيرة هيحصل
طفرة في مستواه. ده الموضوع بتاع الحلقة النهاردة. أتمنى يكون عجبكم، ولو عندكم أفكار أو موضوعات حابين إني أتكلم فيها وهتكون مفيدة بالنسبة لكم، تقدروا تكتبوا في التعليقات. وشكرا ليكم، وأشوفكم الحلقة الجاية.